هناك أمر هام يجب أن أخبرك به. هناك أمر هام يجب أن أخبرك به. هناك أمر هام يجب أن أخبرك به. هناك أمر هام يجب أن أخبر بك به. هناك أمر هام يجب أن أخبرك به. تفضل. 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 لقد بيعت العمارة. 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 ماذا؟ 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 قلت لك لقد بيعت العمارة. قلت لك لقد بيعت العمارة. قلت لك لقد بيعت العمارة. قلت لك. قلت لك لقد بيعت العمارة. قلت لك لقد بيعت العمارة. حقا. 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 نعم. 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 قلت لك بيعت العمارة يا فهمي. قلت لك بيعت العمارة يا فهمي. قلت لك بيعت العمارة يا فهمي. سمعتما ما سمع؟ سمعتما ما سمع؟ أسمعت ما سمعت. أسمعت ما سمعت. سمعتما ما سمع؟ نعم، الجد صلاح قال لقد بيعت العمارة. نعم، الجد صلاح قال لقد بيعت العمارة. نعم، الجد صلاح قال لقد بيعت العمارة. تباع العمارة. تباع العمارة. تباع العمارة. تباع العمارة. تباع العمارة. ونحن آخر من يعلم. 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 وسيأتي الملاك الجدد. وسيأتي الملاك الجدد. وسيأتي ملاك جدد. وسيأتي ملاك جدد. وسيأتي الملاك الجدد ليسكنوا في الشقة المجاورة لكم. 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 سيسكنون أمامنا. سيسكنون أمامنا. سيسكنون أمامنا. سيسكنون أمامنا. أمامنا. سيسكنون أمامنا. لم يكن سيسكنون أمامنا. لم يكن سيسكنون أمامنا. لن يكن سيسكنون أمامنا. لن يكن سيسكنون أمامنا. لم يكن سيسكنون أمامنا. جدي قال سيسكنون في الشقة المقابلة لنا. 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 هناك أمر هام يجب أن أخبرك به. تفضل.